هلا مثل ما بتعرفوا انا الشخص اللي بقلبي على راس لساني، يعني اي نصيحة تخطر على بالي دغري بقدم لكم اياها لحتى تستفادوا. اليوم الفيديو رح يكون اذا انت شخص ما معك مصاري تدفع لي انه اجيب لك الكونكر، رح اقدم لك النصائح يلي انا بمشي عليها، وطبعا كلياته حيكون بالترتيب من السولو انت ورايح على ال squad. اول شي خلونا نبدا بال solo. بال solo لما بدك تجيب الكونكر، اول شي بدك تعتمد على التركيز وكيف تعرف تواجه خصمك، وتنتبه من الغدر لانه بالسولو في كتير غدر. هلا رح تقولوا لي انه كيف بدنا نقدر انه ننتبه من الغدر، ما هو غدر. انا حقول لك كيف. اول شي بالسولو بدك تلعب طراف zone، بدك تعرف كيف تمشي مع ال zone لحتى تقدر توصل على اخر ال zone وتاخذ ال game. يعني لو نقول سكرت اول zone، بتروح على طرف ال zone اللي بعدها قبل ما حتى تمشي ال zone ب10 ثواني. انت هون بتمشي لانه بتكون تاكدت انه الكل صار قدام، وبدل ما هن.